شو؟ بسكوتة. جاي نلعب بابا مصلحة. بسكوتة. ايه صريح. يا اخي ازاي صريح؟ والله صريح. شوف جاي خلص. في عنا في كيكة، في بسكوتة، في تعالي شوف، تعالي بابا. وانت ست ميرا؟ في كيك، في بسكوت، في شوكولا. شو؟ افتح لي انا بنقي. انا هو، تعال من هون، شوف تعمل هيك، تعمل له هيك، okay؟ يلا سكر ذا، شوف. لا ما تعلمه، ما تعلمه. افتح، يلا افتحه. ايوه برافو عليك. فتحوا. لا لا والله لا يسحب دي. شو شو اين هو بدك؟ إيه لا، من الصبح على الريق 7 اب وبيبسي وهي ما بيجتمعوا هدول يا حبيبي. شو رايك تاكل كيك؟ شو رايك بالكيك؟ كيك؟ كيك؟ ايه؟ يلا خذ. لا ما ياخذ هو، انت تسحب له قطعة. لا اوعى تمد ايدك على الكيك اللي فوق. ايه؟ لا لا. طيب خذ خذ هاي، بس بدنا اياه يقعد بشي محل. انا بدي طعميه. خذ يلا روح. لا ايوه ايه مزبوط مزبوط، عفوا عفوا انا اللي خربط باليمين. يلا يلا برافو سنود، bye بابا. انت كمان؟ okay. ايه خدي يلا، تعال تعال سنود، تعال نطلع ناكل برا، تعال اطلعوا هون. ايوه يا شاطر اكلوا. وكسحتيني يا عمري، كسحتيني حياتي. هاي الكيكه انت بتحبيها؟ هي كتير طيبة يا ماما، صحتين. ولك يخليلي، ولك يخليلي خدوداتك، ما احلاهم انت.